السلام الله عليكم احلى متابعات. هذه غيبه، على بالي عندي بزاف ما حطيتش، ولكن ما حطيتش parce que نتوما ما راكوش يعني تحمسوا فيا هكايا ب les j'aime ب les commentaires شابين. حتى المشاهدات البنات راهي بزاف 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 حاطه عندي في هاد القناة. مالا ارواحوا معايا اليوم باش نشارككم روتيني، surtout pas مع la reprise تاع الخدمة. انا هنا البنات كنت خدمت une demi-journée، mais يعني دخلت على بكري، même pas c'était 10 ولا كانوا ما عندناش بزاف les élèves. عاودنا خرجنا، يعني ما طولناش، surtout pas هاد العام ماشي كيما العوام اللي فاتوا. راني نخدم بعيدة بزاف بزاف بزاف، تكوبات لي الهضرة على الدار. الحاجة الاولى اللي عاودت كي عاودت وليت للدار، كنت عاودت نحيت كامل الفراش تاعي، بدلته هكذايا ودرت هذا. surtout pas هذوك المخايد ديال البنات، دوك نوريهم لكم، معجبوا بيا في الفراش اللي كنت دايراتو من قبل. surtout pas شوفوا هذو المخايد كانوا فيهم الابيض ولاو les roses، يعني كنت درت لهم غسله صابون سيدو. وهذا تاني شوية حوايج الفراش اللي كانوا دايرينو الدراري، وجيت درت كامل الغلافات تاعي، عاودت رجعتهم لهنا في الماشينه، مع اللي كنت لميت كامل les ors تاوعي كانوا نقايه. كان عندي 2 jours ملي درتهم، mais autant que هذاك المخايد ال rose عجبو بيا، نحيت بدلت الفراش تاعي كامل. وهذا اللي قلت لكم عليه البنات، à chaque fois نقول لكم انا في الغسيل تاعي نحب نستعمل هذا كريستال، surtout pas مع الفراش. وهذا بريلاكس والله يا بنات غير خرج لي خير ما بروفيت اللي كنت شريتو la dernière fois. c'est vrai que بروفيت فيه الريحة، mais بصح بريلاكس هايل ولا غير هايل. يعني انا يعجبني، surtout pas الحوايج تاعنا يخرجوا يشعلوا، زيد الريحة اللي تقعد فيهم même في الحبل، même كي تجي تدخلي حوايجك ولا تشمي هذيك الريحة تاع البريلاكس. وكاين فيه بزاف يعني des parfums. انا هنا دوكا تيك نروح نحي هذاك الكرنفال تاع المخايد ال rose. تبعوا معايا هاد l'astuce باش نسحبوا الالوان الزايدة في القماش، soit que ce soit في لبسه ولا في حوايجنا ولا ما على باليش انا ولا في الفراش ولا. هادي l'astuce بزاف هايلة. انا شوفوا البنات ندير شوية كريستو، نزيد معاهم الخل، شوية تاع ايزيس ولا هذا بريلاكس ولا واش كان عندكم في المنزل تاع غسيل الملابس، وندير ما سخون يغلي وننقع فيه هكذايا هذاك القماش ولا ديك. انا كيما درت المخايد هادوما وزدت عليهم هكا، ما كفانيش الماء سخون، درت لهم ماء سخون يغلي، خلوه ساعة زوج ثلاثة. déjà شوفوا دوك نسقم la caméra وتشوفوا، شوفوا غير ديروه يبدا هذاك اللون الزايد يخرج. imaginez هادوك نغسلهم مع الفراش، نكولوري كامل الكحل ويخرج rose، parce que كانت يعني vraiment فيهم اللون وردي زايد بزيادة. هاي لك هنا شوفوا هكا انقعتهم، ما لقيت حاجة قدامي، لقيت هذه قدامي، هاد لا لوش لاش يسموها هديه، درت هكذايا باش يشربوا كامل. رحت درتها في salle de bain خليتهم كامل. شوفوا الدنيا ولات لي rose. هنا دخلت la chambre تاع دراري، كنت تاني غسلت، كنت بدلت الاخر الفراش تاعهم، عاود درت هذا. وشوفوا البنات علاش راني شوفوا نخدم ما نخدمش، شوفوا حالتي كيفاش راهي برا، راني في les travaux. ما عندي ما نقول لكم. imaginez كي كامل هذا مانيش نحل تواقي déjà، mais même تحلي ولا ما تحليش، باك الذرات هذوك الصغار هذوك الجزيئات الصغيرة هذوك كانوا يدخلوا هنايا. بعد ما كان انا الفطور كنت طيبته قبل ما نخرج من الخدمة، كنت درت طاجين الزيتون وجدته بالخف. هنايا كانت جوايه الوحدة وزيادة، خلاص c'est bon راسي قال لي شديني لا نطيح، كان لازم عليا نروح ندير قهوة ديالي en même temps نروح دوك نغسل هذوك المعنات. انا قهوة بنات ما نحبش كاس صغير، انا نحب bol هكا كاس كبير هكا باش نضمن باللي شوفوا كاش ما قعدت كاش بلاصة ما تقاستش ولا تلحقها القهوة. alors كنت وجدت قلت لكم القهوة ديالي هكذايا، جيت هنا جيت قعدت شوية parce que كنت عييت، دخلت للدار directement للفطور، بدلت سيقت هكذا الارض، يعني كنت عييت vraiment عييت. جيت هكا قابلت الماعن هما يشوفوا فيا ونشوف فيهم، انا نقول راح نرقد ونغسلهم ولا نغسلهم ونرقد ولا ما نرقدش ونغسلهم ولا حتى يعني خممت الف تخمام، قاعدة مقابلتهم كيما قال مقابل باطمه ونكحل فاطمة هكذايا. هنا الدراري كانوا كي شافوني في كوزينه اللي كيديتهم بزوج حبيبات حلوة، قلت لهم روحوا ادوهم عليا وروحوا هذا، قلت خزي كاين على الشيطان، نوض نغسل المعنات تاوعي هكا نحيهم طريق، والله غير ما تحلى لي نومه لو كان من يعني ما نرتبش الامور تاعي، surtout pas في الكوزينة. بالكوزينه اذا فاتت تخلطت الحوايج نقدر نديرهم هكا في سله ونلعب روحي ما شفتهمش. هذا ما ولا واحد les brosses يا البنات هايلين. شوفوا كاين هادو ما دايرين حاله، يعني sur les marchés كاينين وقيلا يديروا 15 mille والكبار 25 mille، بصح. واش نقول لكم، حسنه عباكم ما كاش حاجة هكا ما يلحقولهاش، ما يدخلش. انا même هذيك ال brosse à dents تاعي تاع normal، هذيك شريتها جديدة للكوزينه، يعني من ماشي زعما من jamais نستعملها مستعمله. اللي مستعملين هادوك نخليهم salle de bain كاش ما نغسل بهم هكا. sinon هادية اللي شريتها spécialement للكوزينه، وكنت شريتها هكا في ال noir باش تستر الحالة كما نقولوا. كنت دايرتها la cuisinière، mais كي découvrit هادو ما كنت chaque fois نشوفهم، نشريهم ما نشريهمش، نشريهم ما نشريهمش. ما داك décidit كي شفتهم بلي فيهم 3 brosses، يعني فيهم هذيك métallique خشينه، فيهم الرقيقة على الاخرى، يعني ما تجرحش vraiment. هذه الحمراء هي الخشينه، الصفراء شويه، وهذيك ال noire هذيك تجي هك شغل شيتا normal، كيما ماشي كيما ال brosse à dents، خفيفة على ال brosse à dents. هذوك حطيتهم هكا في السليله كامل. الحبال تاعي، حبال تاع الحبال تاع الحبال تاع الحبال، شوفوا شوفوا كيفاش الحبل تاع السلك هذاك تاع كان يا ما كان. وهادو ما يعني اللي راني نخدم بهم دوكا، هادو الشيتات وهذيك تاعنا اللي نخدمو بها، الليفه اللي نخدمو بها normal، و l'éponge هو اللي نديريه باش ترغوني، زيد زيد في ترغوين. شوفوا يعني ما كاش حاجة هكا في الكوزينة ما تسحقيهاش هادوك les brosses فيها. شوفوا راني غسلت بها les casseroles تاعي، شوفوا تنحي صديد، شغل vraiment شنو نقول لكم، هادوك البلايص اللي ما تقدروش تحكوهم لي عوام وحنا نحكو فيهم وما حبوش يعني يتحكوا لنا كامل. الاماكن اللي ما تجيش في بالك هكا سيداتي سادتي تغسليهم و يولوا يشعلوا، vraiment يولوا يشعلوا. ولي حاجة اللي مليحة فيها ما تجرح. شوفوا la cuisinière تاعي، la plaque تاعي، ولا كيما نقولوا la cuisinière ولا la plaque، حاجة اللي تكون في ال chromé، vraiment في l'inox plutôt، vraiment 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 ما يتشوفوا تنحي هذاك السبك، surtout pas des fois طيح لنا شوية هكا زيت ولا طيح لنا شتو بعدا تاع les pâtes بالخف، جو يطيح الماء تاع les pâtes وما داك يتحرق ويلصق، واش نقول لك، يولي حاجة واحدة اخرى كامل. alors شوفوا ها راني جوزتو بيا الوقت وجوزت بكم الوقت، نتوما متفرجين وانا راني نغسل في الماعن ونحكي مع حباباتي وخياتي. ماذا بيد لحقتوا لهنايا ما تبخلوناش بال j'aime، ما تبخلوناش ب commentaire، و surtout pas اشتراك هكا تعاودوا التفاعل للقناة. vraiment البنات والله صدقوني راهي ميته، حتى désespérée قلت ما نحطش كامل، يعني لولا يعني الخيات اللي كانوا تواصلوا معي وقالوا لي علاش ما راكيش تحطي، عاودي حطينا في قناة الاولى تاني. يعني مع الاول بالكم لقيت تفاعل كبير، ومن بعد يعني بدات القناة تدهور يوم بعد يوم، حتى يعني vraiment خلاص حتى تعبت، يعني كنت نخدم pour un rien. ومن بعد الحمد لله عاودت القناة حياة، ولكن كل حاجة بالمكتوب ما كتبتش. هذه هي قناتي الاولى تعبت عليها 3 ans ولا 4 ans، 10 راهي باك راهي بنتي. شوفوا لهنايا قال لك الجزء المفقود في الحلقة هذا اللي ما صورتوش. هذا ما كان عندي رفيس بنات congélateur كنت جبدتو. رفيس دوكا مليحة بالك، surtout pas يعني مع وقت القراية تمر والغرس وهادو مصوالح مليح للدراري. alors جيت ندير هنا les crêpes، قلت هيا مليحة اليوم وليدي باش كي يجي من l'école وما يلقى حاجة يفرح بها. هنا شوفوا كنت درت 3 حبات بيض، رشه ملح، مغرفه صغيرة تاع la vanille و3 مغارف سكر. كل حبه بيض متقابلها مغرف سكر ورشه تاع الملح ما تنساوهاش. خلطوا كامل المكونات. هنا ندير كاس ونص تاع حليب normal، ما دافي ما بارد ما normal، اي حليب عندكم فريجيدار من اللي حبيتو، ايا المهم حليب. alors راح نديرها هنايا la pâte chocolat. درت هنايا حوالي مغرفه كبيرة bombée، ولا ديروا مغرفه ونص يكونوا معتدلين تاع الكاكاو، ونزيد عليهم هكذا كاس تاع فرينه. الكاس انا تاعي تاع فرينه déjà منخل. شوفوا البنات، شوفوا معايا هذوك الكيسان، على بالكم نفس الكيل مع كاس تاع ام والد، ما راهوش يعني باكسيت. وانا كاس تاع ام والد عندي كيلت عليه يخرج لي دائما نفس العبر، quoi que ce soit في السائل ولا في الحاجة اللي تكون poudre. alors زدت عليهم كي حركتهم bien، زدت عليهم 3 مغارف زيت، هي حاجة الاخرى كامل. ومن بعد تيك شوفوا كي تلقاو هكا حبيبات، des fois ما نلقاش حبيبات يعني normal نخلي la pâte تريح، mais كي نشوف فيها هكا حبيبات ضربه زوج غير بال bras mixeur و c'est bon. تقدروا يعني انا والله vraiment les crêpes ما يعجبونيش بزاف تاع ال bras mixeur directement، يعني هادية كي نلقى برك هكا حبيبات ونروح نخليها تريح حوالي نص ساعة ولا قد. شوفوا les crêpes قد ما درتوهم وخليتوهم يريحوا حاجة مليحة ليهم. Alors هنا شوفوا، انا عاودت وليت ليها حوالي une heure هكذاك. قلقوني، صدقوني بالله غير قلقوني، كنت حنرميهم يعني، وكان ما تشوفوش داروا فيا، ما خلاوش اللون هذاك حبط لي حتى المضربه كي كنت راقده عليهم directement. Imaginez، تقاس لي le drap housse وتقاس تاع المضربه، تقاس les taches تاع المضربه. Alors هنا كنت شلتهم تشيله الاولى، التشليله الثانيه، هكذايا حتى نحيت لهم كامل اللون. وشوفوا ce qui est bien في الخلطة هذيك، كما اللون يقعد قاعد ويتسحب برك اللون زايد، يعني تشوفوهم ما رايحين يشهبوا وما رايحين يصرى لهم والو. Par contre لو كان شديتهم ب Sido، راني نقول لكم Sido malgré un détachant اللي ما فيهش نقاش وكاع عندنا في ديورنا وما كاش اللي ما يستعملوش، الى انه يهلك شوية la couleur. Alors جيت هنا les crêpes تاعي، شوفوا انا المقله تاع les crêpes اللي كنت تاكل عليها. باش نقول لكم سلفوا حوايجكم من الناس، والله ما عوايدي نسلف بزاف، mais بصح انا جيت نخدم بها نلقى اليد تاعها ما كاش نديكوليا وشوية لقيتها منجره. Alors قلت ما risquer بها ما نخدم بها. جيت سيت بهديه، خرجوا لي des mini crêpes ولا غير هايلين، ولادي كلاوهم ما قالوش يغنجقوا بالك. كي des fois ندير حبه كبيرة يغنجقوها لي. هنا ما كان عندي والو بنات، درت لها gaufrette، شريت هذاك paquet gaufrette تاع الفرك. شوفوا هكذايا ونعاود نجوزها. شوفوا كيما شفتوني، دوك نزيد نعاود ندير معاكم حبيبات هكذا، نخليهم يتحمروا على الجانب الاول مع داك الجانب ال deuxième. À chaque fois كنت نمسح المقله تاعي. هنا الكارت اللي كان فيه شوية زبده، ما كنتش ندير à chaque fois زبدة في المقله parce que الزبدة باك حتقيس la pâte directement. Alors تمسحوا bien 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 الاخرين تاعكم. شوفوا هنا كي قلبتها كنت نفخت. هنا كنت ندير شوكولا، انا استعملت هذه الشوكولا، يعني عجبتني vraiment بنينه و même temps le prix تاعها هايل، ماشي غالية بزاف وبنينه. Alors قلت لكم كنت ندير gaufrette، ما كانش عندي banane، ما كان عندي والو وما كانش même pas programmé. يعني كي شفت باللي هذاك وقنا مع الدخلة شوية نبلعطوهم باش يقراو لنا باش يحطوا لي سنة، قلت يا طوم يشوفوا شيكولا. كنت ندير غير هكا من الفوقه، سهلة مهله توجد في ساعه. هنا زينتهم بشوية تاع gaufrette وشوية تاع الجوز، كان عندي من قيله من المولود ولا يعني كان عندي في فريجيدير، جبتو درتو من الفوق. شوفوا انا قاعدة نضارب مع المقله ملهيها وانايا مقلة قدام والنار قدامي. عاود بدلت النار لهنايا. شوفوا كيفاش، يعني شوفوا la pâte هادية ولا غير تخرج لكم هايلة، ما زايدة ما ناقصه، وما تجيش خشينه، شغل خفيفة تمشي في المقله و même temps تجي هايلة و même temps تجي تقرمش. باش نقول لكم بلي كي راح نعاود نطوي الطويه هكذايا ونعاود يعني ندير الشوكولا تاعي، نعاود نخليها تحمر لي من الجانبين، رايحة تقعد لي ماشي تقرمش vraiment، mais كيما الحواف كيما في الوسط راح نلقاوها تقرمش. هذه اللي يحبوا نص نص زعما ولا يحبوا يذوقوا في زوج en même temps هكذايا. شوفوا انا كنت عاود جوزت لها من هنايا، وهنا كنت كملت معاكم الوصفه. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. هنا شوفوا انا vraiment زعما راني درتهم وكملتهم، بصح والله ما نقدر ناكلهم. Déjà انا اصلا في les crêpes واش نقول لكم، même يشهوني وما داك على بالي بلي شوكولا وحاجه بزاف سكر، surtout pas مع يعني انساني مع صحته يخاف. انا راني نشوف فيهم هكا وانا ندير هكا زعما، وما داك قلت لكم شوفوا زعما نصور زعما نقطع لكم. دوك شوفوا تبهديله لهنايا. هنا كان نوريكم بلي بنان وصح بنانه. شفت يا وليدي تالي هو اللي كان ياكل، هو اللي كان يدوق، انا كنت نقطع ونعطي له ليه، جا دخل يدوق خلاص فضحني. قلت له هيا هيا ما نكوبيش التصوير، هاي لك. جا قال لي نقول لهم باللي والله غير top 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 هايلين يا بنات، جربوا الوصفه. انا نكون نخليكم لهنا نهاية la vidéo، نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم وما تكونوش مسحاهين عليا بحاجة حلوة من عندكم. نكملوا la vidéo تاعنا، نقول لكم ان شاء الله تكبر العائلة تاعنا مرة واحدة اخرى ونشارككم فيديوهات كثيرة، وبالتوفيق لوليداتنا كامل ان شاء الله.